الخيل غارت والخيم مقصوده. ما شاء الله. ويوم الاخوة اليوم دون حدودها. الخيل غارت والخيم مقصودها، ويوم الاخوة اليوم دون حدودها. يوم الاخوة اليوم وبساعة الضيق دون حدها على العيد اليوثي وتهي، خيامنا بهين لها بصاري وحريج، والاعادي طمعت بفرودها. الله سيد الله. الخيل غارت والخيم مقصودها، ويوم الاخوة اليوم دون حدودها. وين اخوتي وانا لو قلت اخوتي، الله الله، خوف ترتجمي، خوف ترتجي الارض من اخوتي. طيب الله عليك. بيكم اللي تنتخي ما قويتي، حايرة تظل تخمش بخدودها. الله يوفقك. الخيل غارت والخيم مقصودها. غسان الموسوي من البصرة، أتمنى لك كل التوفيق إن شاء الله. قصيدة ما مقرية كثيرا في هذا البرنامج صراحة، وأديت أداء جميل وقنعت الأخ العزيز ميثم التمار وكذلك سيد سعيد الصافي. أداء جميل وأدى الطريقة بما أنا سامع. على الخط. بس أنا الشيخ يتفق وياي. أتمنى يختار سيد سعيد. والله.